عسلامة، أنا أريج مسعود، الأولى على المستوى الوطني في شعبة الآداب، معدل 16.90، ومن المعهد النموذجي بقفصة. حبيت نشكر l'MG على l'invitation مزيانة هذه وعلى les cadeaux وترحيب محلاه على الآخر. و un petit message ال bac 2024، راهي الباك معناها حاجة ما تخوفش، il suffit تكون à jour، فما persévérance، تكون جدي في اللي تعمل فيه وتخدمها avec passion، وهذاك هو. bon courage. عسلامة، اسمي فردوس السعداوي، متحصلة على معدل 17.56 على مستوى وطني في شعبة رياضة. نحب نشكر MG على l'invitation وعلى ال cérémonie اللي نظمتها لنا وقدمت لنا فيها جوائز. هذه باش تكون opportunité ل les bacheliers باش تحفزهم اكثر، وان شاء الله ربي يوفقهم. اسمي عبد الرحمن فراس بن حميدان، تحصلت على معدل 19.75 في شعبة الرياضيات. نحب نوجه تحية خاصة ل MG ونشكرها على الاستضافة وعلى cadeaux ياسر حلوين، شكرا معناها اللي خممتوا فينا وفي عائلاتنا. ونحب نوجه تحية للشعب التونسي كامل ونعطي message للشباب اللي الخدمة ما تضيعش واللي لازمهم ديما يخدموا باش يوصلوا لأعلى المراتب. عسلامة، أنا مهتدي باشطوبجي، الأول وطنيا في شعبة العلوم التقنية بمعدل 19.61. نحب نشكر MG على l'initiative هذه، يعطيهم الصحة، خمموا فينا وفرحوا فينا، معناها جوائز تشجعنا وزيد تحفزنا على ان نزيدوا نبذلوا مجهود لخدمة تونس وعائلاتنا ونفرحوها. نحب نشكرها زادة انها خمت فينا وفي عائلاتنا، وقامت معناها بالواجب معنا، ويعطيهم الصحة، فرحوا بينا برشا. نوجه رسالة طبعا les bacheliers نتاع العام الجاي، نحب نقول لهم معناها راهو ما فما حتى شيء مستحيل، اللي يخدم يلقى، المهم معناها ال confiance، المهم تنظيم الوقت و travail à jour، وبقدرة ربي شوية discipline وشوية نظام وفما كان خير. أنا غفران عبيد، الأولى في العلوم التجريبية وجبت 19.67. اليوم MG عملوا لنا cérémonie باهية برشا، نحب نشكرهم اللي خموا فينا وفي عائلاتنا وحبوا يكافئونا على المعادلات اللي جبناهم. نحب نعطي message اللي نجحوا السنين، نحب نقول لهم برافو على les efforts اللي عملتوه عام كامل، تستحقوا كل شيء جبتوه وان شاء الله تمشيوا اللي تحبوا عليه. ونعطي message لجماعة الباك 2024 واللي مازالوا ان شاء الله باش ياخذوا الباك، نحب نقول لهم راهو لازم خدمة من اول عام وحتى من اول lycée، كيشي معناتها كان تحبوا تفرحوا رواحكم اول حاجة وتفرحوا والديكم وعائلاتكم واللي تحبوهم الكل، لازمكم تخدموا وتكملوا ديما rythme constant عام كامل، وان شاء الله تخلطوا للمعدل اللي تحبوا عليه ان شاء الله. عسلامة، اسمي محمد أمين شوشان، الأول على المستوى الوطني في شعبة علوم الإعلامية، ناجح بمعدل 19.32. نحب نشكر MG على الاستضافة والهدايا اللي قدموهم لنا باش يشجعونا أنا وأصحابي اللي نجحوا. نحب نشكرهم ونشكر اللي نجحوا الكل ونشجعهم، وإن شاء الله مستقبل زاهر، واللي جايين عام جاي إن شاء الله بالتوفيق واخدموا على رواحكم. إزا العبيدي، صاحب أعلى معدل بكالوريا اقتصاد وتصرف 18.05. أول حاجة نحب نشكر MG على ال cérémonie هذايا والتكريم اللي قدمته لنا و les cadeaux اللي قدمتهم لنا زادة، واللهوة هذه الخاصة بينا نحن. ونحب نشكر زادة أمي وبابا على ال support اللي عملوه، اللي كانوا معناها هما ال pilier الأساسي اللي خلاني معناها نوصل اللي أنا وصلت له. وكان نحب نوصل حاجة ل les bacheliers نتاع 2024، نحب نقول لهم معناها حاولوا ما تتبعوش rythme نتاع أي عبد، راهو chacun son propre rythme معناها. كل واحد يركز على الحاجات اللي يرى في روحه وناقص فيها شوية، وإن شاء الله ربي ينجح الناس الكل. MG يفرح قلبك كل يوم.